عم قلك هلا وين ما كنت بتتركي كل شيء بين ايديكي وبترجعي هلا على البيت. عم تسمعي شو عم قلك؟ ما بيهمني، فكرك ما فيي اعرف انت وين؟ والله بروح بجيبك من مطرح ما انت بعمل اكبر مشكل، ليك بتعرفيني. ما بدي اسمع ولا كلمة، هلا بدك ترجعي على البيت، هلا بترجعي، فهماني؟ انا ناطرتك. طيب okay okay، انا لازم ارجع على البيت. شو بك يا سابين؟ بعد ما قعدنا كملي كاسك على القليلة. لا بطل عبالي، لازم اروح على البيت لانه كارمن جنة، يمكن ما كان لازم اقول لها اني عم شوفك. ليش شو عرفها كارمن اني رجعت؟ انا عصبت وانفعلت وخبرتها. رهيبة سابين، رهيبة، ما فيك تخبي شيء ببطنك. ايه خلص بشوفك بعدين. okay اذا خلتنا نلتقي. بتعرفيها ما بتحبني هاي. معها حق ما هيك؟ ما تزعل منها.